أين المفر إذا تبعت ضلالي؟ ماذا عساه بأن يكون منالي؟ أين المفر إذا تبعت ضلالي؟ ماذا عساه بأن يكون منالي؟ كرب من الأيام تزهق نفسها، والحال من سوء لأسوأ حالي. أين المسير لأي حتف أرتمي؟ سئم الكلام ومل من موالي. إني ظلمت فهل أسامح ظالمي من أجل أن أحيا بلا إذلالي؟ إني ظلمت فهل أسامح ظالمي من أجل أن أحيا بلا إذلالي؟ فالمر إني قد عرفت وذقته من شر أصحابي ومن عذالي. فالمر إني قد عرفت وذقته من شر أصحابي ومن عذالي. أما العدو فكان خصما منصفا لولا خيانة حفنة الأنذال. أين المسير لأي درب ألتقي؟ أطلاق دنياي الكؤود وصالي؟ لا أصدقاء ولا طريق سوى الأذى، هل رحلتي وحل وذاك مجالي؟ لا أصدقاء ولا طريق سوى الأذى، هل رحلتي وحل وذاك مجالي؟ أحتار في درب الظلام أذمه، والنور يفلت من خيوط عقالي. لا عشت مجنونا ولست بعاقل، فمتى ستدرك سعيها آمالي؟ ملاح في ذات الملاحة ضائع، لا عشت في وطن ولا ترحالي. ملاح في ذات الملاحة ضائع، ما عشت في وطن ولا ترحالي. حتى إذا اقترب المصير وجدته لغزا يضيعه هوى استدلالي. والنفس خاضعة لشر محدق، للموت تأخذني بغير نزالي. إما أعيش لأجل وهم غامض، أو أن أموت مقطعا بنصالي. أين المفر إلى مصير قارف في قارب يجري إلى الشلال؟ أم للدهاليز التي أشقى بها أبواب قد تركت بلا أقفال؟ في حيرة النفس الظلام هداية، كالروح في نطف من الصلصال. هذه الحياة عسيرة وطلابها خسر بنعمتها وبالأهوال. أختار أن أحتار في تفصيلها، أما حلاوتها ففي الإجمال. لا عيش إلا أن يكون مع الفتى، أحلام من فكر بثقل جبالي. إن عشت مختارا فدربك غامض، أو عشت محتارا فلست تبالي. هذه الحياة قصيدة أو قصة، أما طريق الناس، أما طريق الناس فهو الخالي.